أرادت أن تجعله موضع ضحكة للحاضرين، فقالت له: أيها الراعي، أيها الراعي، أنا ابنة الملك، فهل تتزوجني؟ فقال: يوم ضحكة طويلة لو مطولة الثوب، مو أحسن إلك من ضحكتك هاي؟ ما أشوفك لون بالبؤبؤ تدخلين، أنا الما أشوف روحي قبال المراية. التنشف قصته ما ينحسب له حساب، النهر جاهل يعبره لو نشف مايه. فرق بين التجيله بزفته الخيرين، وفرق بين التجيله بزفته حكاية. لريدنها شرط تلبس الشيله كليل، لريدنها شرط تلبس الشيله كليل، ومن قد الخجل قالوا محنايه. اريدنها جذر متغطي يكون بقاع، مو نخله بدرب ومفرعه بغاية. اريد معزبه وونستها بالتنور، وكشختها بايديها لو مشوايه. ما اريد الضحك يفزز الميتين، ولا اريد بمشيها تنافس الراية، ولا اريد بمشيها تنافس الراية، ولا اريد بمهرها تريد حتى حجول. اريد تكتفي بسبحه ومصلايه، ولا اريد بمهرها تريد حتى حجول. اريد تكتفي بسبحه ومصلايه. مو ما عندي خير من الله، عنده اخلاق، بس رايد اشوفن وينها تقنع. بتطلع من ظهر خيال وابن شيوخ، مو مثل الوكيحة من الصبح تطلع. تطلع من ظهر خيال وابن شيوخ، مو مثل الوكيحة من الصبح تطلع. الما تسمع حكي اللي ينصحها لو صبيت بذن هالسالفة ما اقتنع تسمع. شنو الفايدة اللي يرفع جبل بالايد ويم الناس يعجز عين ما يرفع؟ اذا متروس يفقد هيبته الفنجان. خذت من عنده عبره وبالقليل اقنع. حضرتك والذهب يركع قبال حجاب، يم الكوخ قصرك والملك يركع، يم الكوخ قصرك والملك.